يبهدلوا بها، السرقه، les arrache الناس اللي ينحيوهم les téléphones portables، يديوهم les sacs à main، يخطفوهم، ويقول لك la France elle est raciste. Elle n'est pas raciste la France. سامحيني، يكون في البلاد احنا عندنا يسرقوا les sacs كيما كان يحطوهم 5 ans، 8 ans de prison. On n'a pas vu احنا un Français il vole le téléphone portable ولا ينحي une chaîne تاع مراة ولا يرقدوا برا في الكرتونه. احنا يجونا les ingénieurs à l'Algérie، يجونا des coopérants techniques. احنا هنا روحي تشوفي عاملين حاله، عايشين بالسرقه. تروحي ال commissariat، algérien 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 algérien. بهدلوا بينا في البلاد. انا ça fait 45 ans je suis en France، بس عندي نهار بعام يا ريت نروح لبلادي، ما نخبيش عليك، يا ريت نروح لبلادي. 45 ans je suis là، ولادي sont nationalité française، يقول لك maman on se sent plus algérien que français، parce que غادي نشوفوا هنا les Algériens خمجوا علينا الحاله، ils n'ont pas où manger. خلي يقول normalement هذا الرئيس تاعنا شو اسمه تبون، il accepte l'accord تاع la France اللي قال نهبطوهم. Normalement il accepte، يقول نهبطوهم. روحوا تشوفوا يا الحكومه، les Algériens يرقدوا تحت المترو في les matelas en éponge، كرش ما همش شابعينها، قهوة يشربوها في ثلاثه، un sandwich يقسموها quatre. شوفوا الحكومة تاعنا، normalement elle rapatrie tous les Algériens، elle prend la responsabilité تاع le transport وتاع الكورونا ولا تهبطهم الكل وتهبطهم البلاد. ما بهدلوا بينا، بهدلوا بينا. انا j'ai honte de dire je suis algérienne. سامحني ولدي العزيز، normalement هبطوا، روح سلمي تحت les ponts. ماشي كاع تبان لي انايا. والفيران هو راكب الفار فوق راسه، وتقول لي ما الو ايوم ماني في باري، واش نبعث لك؟ الله. كيف تبعت لامك القش بال un portefeuille مسروق تاع واحد تبكيه، تبعت لامك قندوره ولا paire de baskets Nike؟ Non، غير روحوا لبلادهم خير. نيشان. نروح لل commissariat تقولوا ورقة racistes، ils sont pas racistes les Français. الناس اللي باغي يجوا هنا l'Europe هنا en général، شحال خاصهم باش يجوا هنا باش يعيشوا غاية؟ يجوا حيفرتوا على الميزيريا، يحوسوا على الميزيريا، يحوسوا على la liberté. احنا ما عندناش un homme qui se marie avec un homme ولا une femme qui se marie avec une femme. راني نشوفهم انا les jeunes Algériens جاو se sont transformés en femmes لهنا pour gagner leur vie. Oui, vous dites ça. تشوف un homme algérien الله يبارك ارجاس كما يقولوا، وتشوفوا لهنا وعامل la coupe الصفراء ولابس les boucles d'oreilles. Pourquoi؟ باش يبين ندي القوت نتاعو يموت. نعلبوها فرنسا، نعلبوها ونعلبوها فرنسا. Vous pouvez le passer même international.